هذه العريسه ديال جداتي في بني ملال. المهم كتعجبني الطبيعه عندها، انا كتعجبني بزاف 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 الطبيعه ديال هاد العريسه هذه. عشنا فيها الطفوله ولعبنا فيها وضحكنا فيها ونشطنا فيها، دوزنا فيها بزاف ديال الذكريات صراحه زوينين. هذا حمام، هذا عمي دايرو حمام تقليدي هكا كيعوموا فيه. هذه قرقاعه، هذه قرقاعه كدير القرقاع. نوريكم الشجر اللي كاين. هادي كاينه الخنزه اللي فيه السخانه. هادي حامضه، الشجره ديال الحامض تبارك الله فيها حامض زوين. هادي كرمه كتعطي كرموس. وهادي برقوقه، كاينه حدا السيترون برقوقه. هادي ليمونه، ها هي فيها واحد اللويمينات ها هما. هادي رمانه، الرمانه عندهم كبيره تبارك الله ومضلله بزاف زوينه. هادي حتى هي ليمونه. هادي وهنايا كيكونوا زارعين خضيرات، يكونوا زارعين شحال من حاجه. دابا ما زارعينش، هنا زارعين القرعه، هذه القرعه. هنايا كيكونوا زارعين هنايا النعناع، تينيجه، المهم تما اللويزه، راه هي اللويزه. تما كيكونوا زارعين داك الورد البلدي، كيعطي واحد الوريدات فنين واعرين، واحد الوريدات فيهم واحد الريحه زوينه. هذيك هي شجره ديال الليمون، هذه هي شجره ديال هذه واقيلا على ما اظن خوخه ولا ما عرفتش. المهم خوخه، يمكن خوخه ولا برقوقه على ما اظن. برقوقه، راه فيها واحد خوخه ولا ما عرفتش شنو هي، وما عرفتش خوخه ولا برقوقه. هذه حتى هي الرمان، الشجره ديال الرمان هذه حتى هي. العريسه كبيره ما شاء الله فيها هذه مزاحه، شجره ديال المزاح. هذيك الشجره ديال الورد وفي واحد الوريدات تمايا. وهذه حتى هي على ما اظن برقوقه ولا ما عرفتش. المهم عندهم خوخه ومشماشه وبرقوقه، انا ما عرفتش فين هي المشماشه فيهم، شكون هي البرقوقه وشكون هي الخوخه. هذه الداليه ديال العنب، ها هي قادين ليها هذاك العمود ديالها باش تسرح، كتبقى سارحه وكتنوض في هذا بحال الهوايه هي دايره. ها هما وريقات ديال العنب. شي نهار ندير لكم شي وصفه بالاوراق العنب. هذه اكله شرقيه، كيديروا ورق العنب كياخذوا هذا الصغيور هذا اللي طري، باش كتعرفوها طريه ولا ما طرياش. كيكون فيها العريقات ديالها تيكونوا صغيورين، مثلا هذه شوفوا كيفاش دايره، وهذه كيفاش العريقات ديالها دايرين. ها هي غلاض، هذه دابا ما كيجيوش فيها هاد المحاشي ديال ورق العنب، كيجيو في هذه اللي تيكونوا هكا صغيورين رقيقين كيطيبوا دغيا وما كتحسيش بهم. تما واحد المناظر زويون. القرعه غاديه ولا ما نعرف خياره هذيك ولا قرعه، حيت القرعه والخيار كيتشابهوا على ما اظن. قرعه غاديه بحال هكا على شكل دائري نايضه.
الدنيا تبارك الله زوينه هنايا في بني ملال، وعندهم ما شاء الله العراصي، وعندهم الجريدات، وعندهم داكشي تبارك الله زوين. هنا تيكونوا زارعين غالبا تيكونوا زارعين هنا القزبر معدنوس والكرافس. هنا دابا زارعين النعناع. الله على ريحه في فنه. وهذا اليزير، اليزير ومن لا يعرفه. اليزير تبارك الله عنده بزاف ديال المنافع طبيعي. هادشي كله اللي كنوريكم ما مداويش، طبيعي، ما فيه لا دواء لا حتى شي حاجه. وهنايا هادي شنو ساقي كيسقاو منها. هادي واحد الساقية تيسقاو منها. هذا الماء طبيعي يجي من الواد. هادي شويه الداليه. هما كانوا نايضين العنيبات هنايا، راه ما حيدوهمش، بقاو تيتكرموا. هما العنيبات بقاو تيكرموا. راه الداليه شاده من هنا حتى لهيه، كي وريتكم قبيله. راه اشنو سميتو هاد النبته؟ انا رد عليك، هي من ديك الشجره ديال الصنوبر. الصنوبر؟ داك الصنوبر غرستوها ولا هكا؟ شجره دابا ماشي وحده كبيره. هادي قرعه عمتي ياك؟ واه قريعه شتي. ياك القرعه والخيار كيتشابهوا في بصح، ولكن عندهم نفس الورقه. داك سميتو داك الطويله سميتو سلاوي. سلاوي. مع القرعه تتكون طويله عريضه، وتتكون عنده ورقه صغيره. هذا دابا السلاوي. هذا لا قرعه. قرعه. شتي هاي هادو هما الكبارات اللي كانوا في الاول. كبيره. لا وصلت من الصباح عاود صايق عاود. هي واحد الحامضه اخرى. دايرين هنايا هاد البيب هذا. هنا كيحطوا كاع داكشي اللي ما يتحتاجش، فاخر وداكشي اللي غادي. هنا كيديروا هنا الفراش اللي كيفرشوا هنايا، كنفرشوا هنا ونجلسوا هنايا ونشربوا اتاي. هذه واحد النبته سميتها نبته السرخس. هذه كنا قرينا عليها في الثامن عقل عليها. كان قال لنا كنت نيس هنايا في هاد البلاصه اللي ساكنه فيها جداتي. كنت قريت الثامن في واحد الليسي، وكان قال لنا الاستاذ جيبوا لي النبته ديال السرخس، وكنا كنقلبوا عليها ما لقيناهاش. جيت خديتها من عند جداتي باش ديتها للاستاذ. حلوا الباب باش تشوفوا المنظر جميل. هذا الباب ديال العرصه عنده الجرده. الله على الزيخات والجو. عندهم واحد العرصه اخرى على برا حتى هي. الدار هادي كلها ديال جداتي من هنايا حتى الفوق طالعه. غنطلع نوريكم.
غير بغيت نشارك معكم الطبيعه الجميله ديال بني ملال. الصراحه حنا في المدن الكبار كنفتقدوا لهاد الطبيعه بزاف. كاين الربيع، كاين الماء، تبارك الله خيرات الله. هاد الماء هذا راه طبيعي ديال عين سردون، هاد الماء هذا راه ديال عين سردون كيدوز من حدا جداتي. انا غنطلع نوريكم كيفاش داير. هانتوما انت هي الدار ديال جداتي هادي. وهذا السطح عند جداتي تا هو ما شاء الله كبير. هنا راه كاع الجيران كلهم عندهم العراسي. هاد البلاصه هادي اللي جيت عين السردون كاع الناس تيكون عندهم العراسي. دار جدي دار جداتي كلهم عندهم هاد العراسي وهاد الطبيعه هكا. هادي انا غادي هاد السطح هذا كيطلع على الجريده ولا على العريسه ديال جداتي. ها هي من الفوق كيفاش دايره. هنايا الفوق والتحت. هاد البلاصه اللي دايرين فيها القصب هي فين كيجلسوا فيها، تيضلوا بالقصب باش يجلسوا تمايا. هنا ديما في العشيه كنجلسوا كنشربوا اتاي قهيوه، كيكون الحال بارد كنتغداو هنا. الدنيا هنا صراحه زوينه بزاف. ملي كنا صغار ما كناش عطينا القيمه، خصوصا انا عزيز عليا الطبيعه بزاف بزاف بزاف. ملي كنا صغار ما كناش عطينا صراحه واحد القيمه اللي هي كبيره. كنا كنلعبوا كنضحكوا كنلعبوا بالربيع نقطعوا ناكلوا. ما كناش حاسين بالقيمه ديال الطبيعه كيف ما تنقولوا. دابا ملي سكننا في المدن الكبار ما كنفتقدوا صراحه لهاد الطبيعه هذه. عاد ولينا دابا كنجيو كتجينا هاد الطبيعه شي حاجه كبيره كنرتاحوا فيها. خصوصا انا كنحماق على شي حاجه سميتها الربيع والماء والخضوره، وصراحه كنرتاح بزاف في المناظر ديال الخضوره والغرس والطبيعه كيعجبوني بزاف وكنرتاح فيهم بزاف.